السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا تركيب Seagull Sud متر و4، نوريو كيفاه نحسبو ال sandow، كيفاه نحسبو ال sandow تاع Seagull Sud ب rouleur. حنخدمو rouleur عادي، rouleur عادي، عندنا sandow واحد في كل جهة. قبلها عندنا في عوض كيما ركبنا في les vidéos الاخرين هذا ال support هنا، نستعملو نجيبو la tête rouleur تجي معاه، هذا نفتحوه ونشكوه الداخل، من بعد نزيرو، نديرو زوج rondelles في جهة وزوج rondelles في جهة هكا تجي، ها كما راكم تشوفوه. عندنا rouleur، انا نشدو هكا، شدوه مليح، نحطو في الوسط مع هذه، واحد يبوانتي اليمين يدير خط من ومن ولا بسطابيلو. ومن بعد واش ندير؟ يجيب ميشا 4.5 يثقب، نقعد شاد نزيد نزير هكا باش ما تزغدليش، نحتاجو هذاك الشرطة، نزير مليح يزيد يثقب، منا سنتيم منا سنتيم، يطيح في ال vide. ومن بعد نحطو هذا مباشرة، نشوفو إذا جا شوية مزير شوية نعرضو، لكن يعني يجي المفروض يجي يعني 100%. عندنا هنايا يعني في من ناحية هنا هما Seagull d'origine مخدمين لك guide flèche، متحتاجش يعني راح تصاوب ولا. بعدها واش نديرو؟ بعدها كيفاه تحسب طول تاع ال sandow تاعك؟ تجيب فوينه اللي تحتاجها، نحسب من ال ergot هذا حتى للروضه، نجيب المتر تاعي نشوف من ال ergot هذا حتى للروضه، ها متر واحد، صوت متر واحد. هذه المتر واحد كي نركب ب16 مليمتر نزيد 20 سنتيمتر تولي لي متر 21. هذا هو الطول تاع les sandows تاعي، تزيد 20 سنتيمتر يخرج لك متر 21. ومن بعد اقسم على زوج، طيح لك متر، طيح لك 60.5، 60.5 في كل واحد، ها 60.5 60.5. كي يكون sandow كبير ما تنقش حق l'incassable، خلي l'incassable ديرو هكا 3 doigts، 3 صباعتين باش les sandows يقعدوا الداخل. اذا عندنا حنركبو بال 18 مليمتر ما نزيدوش 20 سنتيم، نقيسو مثلا صبنا اما 10 نزيدو 30 سنتيم، تولي لي متر و متر 31، متر 31 نقسم على زوج يطيح لي 65.5 في كل واحد، 65.5 في كل واحد. بعدها واش ندير؟ راني قطعتهم، نربط الربطات تاوعي عادي، هاهم انا ربطناهم شحال من مرة درنا les vidéos عليهم. عندنا هاو l'incassable هنايا صغير، نديرو 3 doigts ولا 2 doigts. من بعد واش نديرو؟ نشكوه هذايا الصندوق، نشكوه منا واحد، نشكوه منا، نخرجوهم نطونديو نركبوه هنايا، لانني داير وذنين، دايرهم هكا شوية كبار. دوكا نعطيكم على الوذنين هادو نديروهم مع بعض. انا ركبت جهة، هاي جهة، نجيب الجهة الزوجة نركبها، هاي هكا، ها هاني مركب، هاهي هنا نسقم هادوما، نسقمها تجيك في زوج طالعين شوية هكا على شفر على الروضة باش كي تشارجي تجيك ساهل هكا. ها دوكا هاي fusée راهي مشارجيه، راني مونطي الخيط تاعي ال moulinet تاعي، هاو sleeve، رحت لهنا la tête، ندور على هذا الراس، ندور منها نربط، عاود نجي، تحب نجي من هنايا ولا تحب نجي هكا. قوة كبيرة يعني باينة من الشكل تبان. هذه ال tir تاعها 6 مترات، 7 مترات، tirer عادي، précision.